هنا أول سؤال بيقول protons, neutrons and electrons are subatomic particles. Complete the table to show the relative mass and the relative charge of proton, neutron and electron. جايب لي هنا طبعا عندي البروتون والنيوترون والالكترون وعاوزني اعمل filling للسبيسز. فلما نيجي نشوف مع بعض، اول حاجه بالنسبه عندي هنا للبروتون الماس بتاعه هلاقي الماس بتاعه كان 1، النيوترون برضه 1، الالكترون 1 over 1840. للتشارج البروتونز بيكون بوزيتيف 1، النيوترونز بيكون 0، الالكترونز بيكون نيجاتيف 1. بعد كده بيقول bromine has two isotopes. Define the term isotopes. فبقول atoms of same element with same atomic number and different mass number أو same number of protons and different number of neutrons. يبقى احنا أول حاجة هنقول atoms of same element with same atomic number and different mass number أو same number of protons and different number of neutrons. بعد كده بيسأل بيقول explain why two isotopes of bromine have the same chemical properties. طبعا عندهم ليه same chemical properties؟ بقول عشان عندهم same number of electrons in the outer shell. ونفرق بين سؤالين بيسألوا دايما فيهم. في ساعات سؤال بيجي يسأل بيقول لي هم ليه same element وليه عندهم same chemical properties؟ فلو بيسأل عندي هم ليه same element، ده امتحان جون 16 variant 1. لو عندي بيسأل بيقول هم ليه same element، بجاوب بطريقة، وليه لما بيقول عندهم same chemical properties بقول حاجة تانية. لو قال هم same element ليه؟ أقول عشان عندهم same number of protons. لكن لما يسأل ليه هم عندهم same chemical properties، أقول له عشان عندهم same number of electrons in the outer shell. يبقى لازم أفرق بين الاثنين. same atoms أو same لما بسأل هم ليه same element أو same atom، بقول عشان عندهم same number of protons. لكن ليه same chemical properties؟ عشان عندهم same number of electrons in the outer shell. فهنا هنقول same number of electrons in the outer shell. بعد كده جايب البارتيكل ليه سيم 37، عاوز يطلع البروتونز والنيوترونز والالكترونز، وجاب السلفر بعد كده ونكتب بعد كده الموجودين، وعايز يشوف بعد كده الالمنت اللي هنا منه. لما نيجي برضه نشوف السؤال زي ده كشكل بسيط ليه، الاحظ عندي هنا ان ليه سيم 37 يبقى نمبر اوف بروتونز 3. طب والنيوترونز الديفرنس 4. الالكترون طالما ما فيش عليها تشارج لا بوزيتيف ولا نيجاتيف يبقى هنا 3. طب بالنسبه عندي بعد كده للسلفر، النمبر اوف بروتونز 16 الموجوده تحت. بعد كده الديفرنس عندي ده النمبر اوف نيوترونز 34 minus 16 اللي هو ال 18. بعد كده هنا الالكترونز عنده نيجاتيف 2، يعني اعمل ادنج 2 لل 16 يبقى 18. طيب هنا بروتونز 19، يعني لما ابص البريك تيبل هلاقي هنا البوتاسيوم 19. بعد كده اخد البروتونز بلس النيوترونز يبقى 19 بلس 22 يبقى 41، يبقى هكتب هنا 41. هنا جايب الالكترونز ب 18، يعني معنى كان البروتونز جت اكتر، يعني كان عنده هنا بوزيتيف 1. طيب بعد كده Wood period 3 contains elements sodium to argon. Wood has this question asks about the chemistry of each of the period 3 elements. Wood sodium nitrate is a white crystalline solid. When heated it melts and the following reaction occurs. جاب صوديوم نيتريت، جاب صوديوم نيترايت بلس اكسجين. طيب وبعدين عاوز يحسب نمبر اوف مولز. نمبر اوف مولز لما نيجي نحسبها ازاي؟ ببص عندي كده الاول اشوف الجيفنز اللي معايا. هنا 3.40 صوديوم نيتريت is heated، اهو ده الماس. بعد كده calculate the number of moles of sodium nitrate. اجي طبعا اول حاجه لازم ان انا طالما عندي ماس يبقى number of moles في الوقت ده equal mass over mr. طب الام ار اجيبه منين؟ احسبه من البريك تيبل. الصوديوم نيتريت اللي هو NaNO3، ال Na هلاقيها ب 23 بلس ال N14 بلس ال O16 تايمز 3. لما احسب ال NaNO3 هتطلع معايا بكام؟ 85 كده. بعد كده نجيب بقى النمبر اوف مولز، ناخد الماس على الام ار، يبقى احسب هنا is 3.40 over 85.
تطلع بكام؟ 0.04. يبقى دي أول حاجة 0.04. بعد كده number of moles of oxygen. أجي أشوف هنا number of moles كان هنا 2 وهنا 1. يبقى ratio 2 to 1. طب دي طلعت ب 0.04 يبقى طلع هنا يبقى X. تطلع عندي نصها بالظبط يبقى 0.02. بعد كده عايز الفوليوم بتاع الأكسجين at RTB. أقوم واخد number of moles multiply 24. لأن عندي number of moles في الوقت ده هتبقى عبارة عن فوليوم بالديسيمتر كيوب over 24. فهو عاوز الفوليوم يبقى اخد في الوقت ده number of moles multiply 24. يبقى 0.02 multiply 24 تطلع بكام؟ 0.48. 0.48 ديسيمتر كيوب. يبقى دي المسألة اللي عندي بالنسبة للمولز. بعد كده magnesium reacts slowly with warm water to form a base magnesium hydroxide. Explain what's meant by term base. Base proton acceptor. ولو بسأل على acid proton donor. Write a chemical equation for the reaction between magnesium and water and warm water. وهو في هنا قايل لي اصلا ان هي to form ايه؟ magnesium hydroxide اهو. يبقى انا لما اجي اكتب equation هنا في الوقت ده قام كاتب لي equation هو بيقول ايه؟ write equation between the reaction of magnesium and water. يبقى دي magnesium Mg plus H2O. هو قال لي هنا gives magnesium hydroxide. طبعا بيطلع معاها هيدروجين اللي احنا قلناها قبل كده. اجي بعد كده ارجع اعمل بالانس. الاحظ ان هنا هتحتاج يبقى هنا 2 يبقى دول 4 يبقى هنحط هنا 2 بس ده الرياكشن بتاعي. بعد كده ممكن أسأل؟ اتفضلي. في مسائل قبل كده قابلتني كان بيكتب cold water، في فرق؟ هو بالنسبه عندي مع المغنيسيوم ولا بصفه عامه؟ بصفة عامة. بصفه عامه احنا عندنا كان بوتاسيوم صوديوم كالسيوم دول بيتفاعلوا مع كولد ووتر ويطلعوا لي ميتال هيدروكسيد بلس هيدروجين. من اول الام جي لحد البي بي دول بيتفاعلوا مع الستيم ويطلعوا ميتال اوكسيد وهيدروجين. فالفرق ان الريزلت اللي يطلع عندك ميتال اوكسيد ولا ميتال هيدروكسيد. اللي بيتفاعلوا مع كولد ووتر دول اكتف وبيطلعوا ميتال هيدروكسيد، لكن اللي بيتفاعلوا مع الستيم بيطلعوا ميتال اوكسيد وهيدروجين. يعني من أول MG لحد كام؟ لحد البي بي لحد قبل الاتش على طول دول بيطلعوا ميتال اوكسيد وهيدروجين. بس المغنيسيوم بالتحديد وهو باودر يقدر يتفاعل مع الكور. طيب aluminum oxide is amphoteric. It is insoluble in water. Describe experiment to show that aluminum oxide is amphoteric. كلمة amphoteric يعني إيه؟ يعني reacts with both acid and base. يبقى هعمل إيه؟ يبقى أنا في الوقت ده هضيف acid زي مثلا HCl وأضيف alkali زي مثلا NaOH وأعمل react الاتنين. هلاحظ إيه؟ إن الألمنيوم oxide react with both. يبقى معنى كده إن ده amphoteric. يبقى لما يقول لي اثبت ان حاجه amphoteric او مفاعله مع اسيد وبيز يتفاعل مع الاثنين. طب اثبت ان هو نيوترال مفاعله مع اسيد وبيز ما يتفاعلش مع حاجه. طب اثبت ان هو اسيدك لو فعلته مع طبعا في الاسيدك بس ان انا ممكن بليتمس بيبر او بالدي اتش اعرف على طول دي ما فيش فيها مشكله. لكن امفوتيريك او نيوترال الامفوتيريك هيتفاعل مع الاثنين النيوترال مش هيتفاعل مع حد. سيليكون اوكسايد مستر هي عليها 3 ماركس، فاحنا اول حاجه نقول انه هتتفاعل مع الاسيد والبيز، ولازم نقول السوليوشن اللي هتطلعه ولا لا انت هتكتبي ان انت في الاول اد مثلا هيدروكلوريك اسيد خلاص and alkali مثلا NaOH sodium hydroxide react to aluminum oxide with both. observation هتلاحظ اللي عندك ايه؟ it reacts with both بس. فهو 3 ماركس اللي عندك ان انت فعلتيه مع الاسيد مره ومع الالكلي مره والريزلت بتاعك ان تفاعل مع الاثنين. اوكي. طب لو كتبت equations ينفع equations مفيش اي مشكله. بس لو كتبت equation هعملها بالانس. silicon oxide has joint structure. طبعا silicon oxide has joint structure لما اقول معنى كلمه joint structure يعني ايه؟ ان انا ما اقول عندي مثلا في جوينت ايونيك جوينت كوفيرنت. فكلمه جوينت مقصود بيها ان يعني منها عدد يعني تركيب واخد شكل. زي مثلا لما بتكلم على الدايموند تترا هيدرال شيب
الجرافايت هيكسجون شيب بالمنظر ده. فبنقول هنا السيليكون اوكسيد has joint structure names the type of bonding in silicon oxide. طبعا السيليكون اوكسيد لو جيت ابص عليه عباره عن ايه؟ ده كوفيلنت. ولو بيسالني على نوع التايب اوف كوفيلنت فيه هقول له ده جوينت كوفيلنت او ماكرو كوفيلنت. بس هنا قلنا جوينت يعني قلنا كوفيلنت بس عشان هو قايل جوينت. طيب give the two physical properties of silicon oxide. السيليكون اوكسيد ده من الحاجات اللي اتفقنا ان الفرق ما بين الكوفيلنت العادي والجوينت كوفيلنت ان الجوينت كوفيلنت عنده هاي ميلتنج وهاي بويلنج. فهنا ده عن الكوفيلنت العادي، فهو هاي ميلتنج وهاي بويلنج دي حاجه تميزه. الحاجه الثانيه ده كوفيلنت في كل الاحوال يعني باد كوندكتور اوف الكتريستي وانسيربل ان ووتر، يعني دي تعتبر الحاجات اللي تميزه. يبقى عنده هاي ميلتنج وهاي بويلنج وباد كوندكتور اوف الكتريستي وفي نفس الوقت انسيربل ان ووتر وهارد على فكره برضه كمان. طيب بعد كده calcium phosphate is used in fertilizers. The bonding in calcium phosphate is ionic. Calcium phosphate contains the phosphate ions. What is ionic bonding؟ كلمة ionic bonding اللي هي ايه؟ electrostatic attraction force between oppositely charged ions، أو أقدر أقول electrostatic attraction force between positive and negative ions. طيب deduce the formula of calcium phosphate. لما أجي أكتب calcium phosphate هعمل إيه؟ في البريك تيبل هلاقي الكالسيوم جروب 2. معنى إنه جروب 2 يعني فالنسي 2. الفوسفيت أهو 3 BO4 ده ب 3. أعمل كروس يبقى الفورمولا CA3BO4 by 2. ده كده كالسيوم فوسفات. بعد كده نمبر F بول سلفر تترافلورايد اللي هو SF4 can be made by combining gaseous sulfur with fluorine. S مع 2F2 gives SF4. As the reaction is exothermic، هو اللي حدد عندي ان هو exothermic. وطالب مني ايه؟ جاي هنا طالب ان انا اعمل complete energy level diagram for the reaction including an arrow which clearly shows the energy change during the reaction. طبعا احنا في حاجه الناس بتتلخبط فيها، يقول لك طب امتى اعمل بالاكتيفيشن انرجي وامتى اعمل بالانرجي ليفلز بس؟ لو هو محدد انرجي ليفلز مش اكتر خلاص يبقى انا بعمل بس الرسم بالانرجي ليفلز زي ما هرسم دلوقتي. لكن لو كان محدد ان كمان كومبليت ليفلنج معاها اكتيفيشن انرجي لازم ارسم الاكتيفيشن انرجي معاها. طيب ده اكزيثيرميك، يعني معنى انه اكزيثيرميك يعني بنزل لتحت. فانزل لتحت يبقى هعمل ارو كده لتحت وبعد كده اعمل كده واكتب هنا البرودكت نفسه اللي هو الاس اف 4 بالايه بالستيت بتاعته. طيب دي اول حاجه كومبليت ازاي. عاوز هو ايه كمان بقى؟ بيقول هنا the energy level for the reaction include an arrow which clearly show the energy change during the reaction. لما بنزل لتحت يبقى لازم اتجاه الارو لتحت، لان هنا في الوقت ده دلتا اتش ايكوال نيجاتيف عشان ده اكزيثيرميك. لكن لو كان اندوثيرميك كنت هعمل كده، كان هيبقى عندي كده كنت هطلع لفوق يبقى ده اتجاه الارو اهو، وكنت هحط هنا يبقى هنا الرياكتنت وهنا البرودكت وكان دلتا اتش هنا ايكوال بوزيتيف. طيب سؤال اتفضل. دلوقتي عادي لو رسمتها الرسمة العادية اللي بنرسمها؟ بتاعت الاكتيفيشن انرجي؟ لا اه بتاعت الاكتيفيشن هي اشمل. وأحدد الدلتا اتش. مفيش مشكله تنفع. هي اشمل من دي، بس هو دي ما كانش طالب الاكتيفيشن انرجي، يعني الاكتيفيشن انرجي مش مطلوبه هنا، بس هي برضه صح مفيش فيها مشكله. يعني عادي لو كتبتها وحطيت سهم على الدلتا اتش. بس الفكره كلها بقى لو هو اللي طالب بقى الثانيه اللي هي بالليبلنج والاكتيفيشن ما كانش ينفع ترسمي دي. تمام. يعني الثانيه اشمل من دي. تمام. طيب بعد كده during the reaction بيسال هنا جايب هنا the amount of energy given out. معنى given out يعني دلتا اتش بنيجاتيف 780 كيلو جولز بير مول، وقال لي الاف اف بوند 160. use the information to determine the bond energy. طبعا عشان هو عايز يجيب الاس اف ان اس اف 4. طبعا في اي رياكشن زي ده بعمل ايه؟
بحله بوند بروكن وبوند فورمت. يعني دايما اللو اللي انا عايز نستخدمه على طول ان انا بحسب الرياكتنت دي، رياكتنت عندي دي بوند بروكن، والبوند بروكن دي بتكون اندوثيرميك بالبوزيتيف. هنا البرودكت ده بوند فورمت، البوند فورمت ده بيكون بالنيجاتيف لان ده اكزوثيرميك، واخد بعد كده الاثنين بلس. اذا طلع بعد كده البروكن اكبر من يعني البروكن عندي طلع اكبر من الفورمت، يبقى في الوقت ده الدلتا اتش تبقى بالبوزيتيف ويبقى اندوثيرميك. لو طلع الفورمت هو اللي اكبر من البروكن، يبقى في الوقت ده الدلتا اتش هتكون بالنيجاتيف ويكون الرياكشن اكزوثيرميك. يبقى في كل الاحوال انا بحسب ده بالبوزيتيف لانه اندوثيرميك، وبحسب ده بالنيجاتيف لانه اكزوثيرميك، واخدهم بلس. تعالوا نشوف مع بعض ازاي. هو هنا اللي جابه ايه؟ جيفن اللي معايا قال لي الدلتا اتش نفسها. طيب البوند بروكن اللي جابها لي مين؟ جاب لي الاف مع الاف. طبعا الاس ده element بزيرو، مش مرتبط بحاجه اصلا، مش عامل بوند مع حاجه. الاف اف جابها لي بكام؟ ب 160. المفروض 160 دي هعملها بعد كده تايمز 2 لان انا عندي اف اف مرتين. طيب الاس مع الاف بكام؟ ما جابهاليش، ده اللي انا محتاجها. بعد كده جاب لي الدلتا اتش 780. فلو جيت اكتب اللو اللي انا قلت عليه ان الدلتا اتش equal bond broken plus bond formed، وادي لكل واحد التشارج بتاعته، يبقى دلتا اتش قال given out، يبقى استخدمها بالنيجاتيف، ما انساش النقطه دي. هو قال given out، لو كان قال absorbed يبقى اكتبها بالبوزيتيف. طيب equal هنا 160 times 2 ودول بالبلس بلس البوند فورمد. البوند فورمد اللي عندي هنا المفروض ساعه ما تطلع الفاليو بتاعتها لازم تكون نيجاتيف. هشوف البوند فورمد بكام. طب البوند فورمد دي بتاعت اس اف 4، هو محتاج الاس اف، يعني هنا مضروبه كانها تايمز 4، اس اف تايمز 4. يبقى الريزلت اللي هجيبه بتاع البوند فورمد هجيبه بعد كده اعمله ديفايد 4 يطلع لي الاس اف. طيب نحسب مع بعض كده. نيجاتيف 780 ماينس 320 ايكوال البوند فورمد. نيجاتيف نيجاتيف 1100 دي البوند فورمد. طيب بعد كده يبقى الاس اف بس بكام؟ يبقى اخد نيجاتيف 1100 اوفر 4 ايكوال نيجاتيف 275. بس كيلو جول بر متر. يبقى دي تتحل بالطريقه دي. يبقى دايما اي بوند بروكن بالبوزيتيف اندو، واي بوند فورمد بالنيجاتيف اكزيت. بعد كده number G. Chlorine and the compounds of chlorine are important in water treatment and in laboratory testing for water. Chlorine is added to water to make water safe to drink. Explain why adding chlorine makes water safe to drink. طبعا فايدة الكلورين لما بضيف كلورين بعمل killing bacteria. A compound of chlorine is used in laboratory to test the presence of water. Name the compound of chlorine used in test and describe the color change in positive result of this test. طبعا الكيميكال تيست اوف ووتر قلت عندي حاجتين anhydrous copper sulfate وanhydrous copper chloride. لو قلت anhydrous copper sulfate from white to blue، وأنا قلت anhydrous copper chloride from blue to pink. طيب إجابة جي آي كانت إيه؟ كل بكتيريا. تمام. Number H. Argon is unreactive noble gas. Explain why argon is unreactive. معنى كلمة unreactive يعني completely filled shell. فبيقول لي ليه هو unreactive؟ بقول له عشان عنده have completely filled shell. طيب give one use of argon في اللامبس. بعد كده question number 3. When aqueous sodium thiosulfate and dilute hydrochloric acid are mixed, precipitate of insoluble sulfur is produced. This makes the mixture difficult to see through.
ماشي، جاب هنا الصوديوم سلفيت مع هيدروكلوريك اسيد، وهيشوف طبعا السلفر هيتكون هنا از سوليد تحت، وهو عامل كروس عشان يشوف الديسابيرنج اللي هيحصل. طيب هنا جايب الاكسبيرمنت، فجايب الفوليوم بتاع الصوديوم سلفيت والهيدروكلوريك اسيد والديستلد ووتر والتايم تيك. في الرياكشن ده بتعامل معاه ازاي؟ هو أول حاجة بيقول لي state the order in which aqueous sodium sulfate, hydrochloric acid and distilled water should be added to the flask. هي لها كذا طريقة إن أنا أضيف بيهم الحاجات إزاي، بس هو يعني يفضل إن أنا أستخدم صوديوم سلفيت أخده الأول، وبعد كده أول ما آخد الصوديوم سلفيت أبدأ أضيف عليه الووتر علشان إن أنا أذوبها، وبعد كده أبدأ أضيف الأسيد اللي عندي. فهنا كطريقه ترتيب يبقى ان انا خدت السوليد في الاول خالص حطيته في الفلاسك بتاعي، وضفت عليه الووتر، وبعد كده اضيف عليه الاسيد. ده الارينجمنت بتاعي. نمبر بي in experiment 3 the result would wanted to be sodium sulfate to be doubled the concentration used in experiment 2. يعني هيخلينا concentration double. Complete the table to show the volumes which should be used and expected time taken for disappear to view in experiment 3. طيب تعالوا نشوف بعد التيبل. هو خلى الكونسنتريشن دبل. طيب معنى انه يخلي الكونسنتريشن دبل يعني بيخلي الفوليوم دبل. طيب نكملها مع بعض بنفس الطريقه. هو قال ان هنا الفوليوم دبل، يعني كانت ال 10 بقت 20. طب بعد كده هيضيف 20، ال 20 تبقى 40 عشان يبقى دبل. التايم لما خلى دبل بقى التايم هاف، فكان هنا 56 يبقى هنا 28 يبقى هنا 14. طب بالنسبه للفوليوم بتاع الهيدروكلوريك اسيد ده ثابت 10 10 10، ده مفيش فيه تغيير. لما بغير في الكونسنتريشن التوتال ب 50، ادي 10 و40 ب 50. لما خلى هنا 20 بقى هنا 30، لما خلى هنا 40 يبقى هنا 10، لان التوتال 50 زي ما هو. يبقى انا اول حاجه عملتها الكونسنتريشن هو خلاها تايم 2 او دبل، يبقى هنا 10 20 يبقى 40. قصاده الناحيه الثانيه التايم كان انفرسلي، كان بقى هاف، ال 56 بقت 28، ال 28 بقت 40. طيب هنا الهيدروكلوريك اسيد ده ثابت 10 في الكل. طب التوتال بالنسبه للوتر اللي بيزود الكونسنتريشن او يقلله كان 10 مع 40 يعني 15، لما بقوم 20 يبقى معاهم 30، ال 40 يبقى معاها 10. بعد كده use the collision theory to explain why increasing the concentration of sodium sulfate would change the rate of reaction. طبعا لما بيكلمني على الكونسنتريشن يبقى معنى كده اللي حصل ايه؟ ان الكولاجين increases between الموليكولز، فلما بيزيد الكولاجين بيزود الريت اوف رياكشن. وفي نفس الوقت انا في حاجه عايز اقولها بمناسبه الكونسنتريشن والتمبريتشر. لو زودت تمبريتشر لازم البارتكلز هي اللي بعدها على طول تمبريتشر. الفرق بين الاثنين ايه؟ ان بقول بارتكلز جين انرجي في حاله التمبريتشر بس، لكن انا بالنسبه لدي انا بقول بارتكلز بقت closer together الكولاجين increases rate being faster بس. لكن لما باجي في التمبريتشر بقول بارتكلز جين انرجي، دي اول حاجه. البارتكلز لما نعمل جين انرجي بعد كده الكولاجين انكريزز والريت اوف رياكشن بينج فاستر وكل الكلام ده عادي، بس ما اقدرش اقول بارتكلز جين انرجي الا في حاله بس اللي هي التمبريتشر. Number 4 electroplating steel object with silver involved 3 steps. Step 1 coating a copper is applied to the object. بعد كده coating of nickel is applied to the object. بعد كده the coating of silver is applied to the object. فجايب هنا diagram the operates set up. ماشي، بيقول هنا اول حاجه the chemical process taking place on the surface of the object as، وجاب لي هنا الكبر عمل reduction من كبر ion بقى كبر. explain whether this process is oxidation or reduction. طبعا هنا السي بوزيتيف 2 بقت سي يو، يبقى ده reduction. ليه؟ gaining of electrons، يبقى اقول له ده reduction gaining of electrons. ولو حبيت اتكلم بالاكسجين state ينفع اقول decreasing oxidation state او gaining of electrons. explain why the concentration of copper ions in the electrolyte remain constant throughout step 1. في step 1 اللي هو كان عامل فيها ايه؟ عامل كوتنج هنا with copper.
طبعا مش هيتغير ليه؟ لان كلهم كبر كده دلوقتي، يعني عندي كبر، هنا عندي الالكترولايت برضه كبر، فبمعنى اصح بيحصل ريبليس الانود، بيحصل له ريبليسنج بالكبر، يعني بمعنى اصح الاماونت بتاعت الفورميشن للكبر هي قد الاماونت بتاعت الريموفنج للكبر. يعني في ده زي مرحله الاكوليبريم بالظبط، اللي هيتكون قد اللي هيتشال. يبقى formation of copper CO positive 2 ions equal removing of CO positive 2 ions. بعد كده بيقول explain why the concentration of copper، احنا دي خلاص قلناها دبل اي. ممكن أسأل عن سؤال اي. اتفضلي. طيب احنا قلنا في الالكتروبليتنج ان هو بيروح من السترونجر يعني المور رياكتيف للليس لا رياكتيف. لا لا لا، في الالكتروبليتنج في المور رياكتيف تو ليس رياكتيف ده السيل مش الاكروسل. from more reactive to less reactive دي سيل، مفيش اصلا باور سبلاي، بيكون فولتميتر بس. لكن انا بمشي من انود لكاثود، اضعف اقوى ماليش دعوه، انا هحط مع الباور سبلاي. تمام. طيب بعد كده هنا you'll give two chains which would be needed in order to coat nickel onto the object in step 2. step 2 اللي كان بيقول فيها coating nickel is applied to the object. هعمل coating with nickel، يبقى معنى كده طالما هعمل coating with nickel يبقى لازم اغير الكبر اخليه ايه؟ نيكل، واغير الكبر سلفيت اخليه هو النيكل سلفيت. يبقى ايه لو انا عايز اعمل بليتنج with نيكل، يبقى الانود بقى نيكل والالكترولايت بقى نيكل سلفيت. بعدها Your copper, nickel, and silver are transition elements. Typical physical properties of transition elements are high density and high melting point. You have three different properties of transition metals which are not typical of other metals. طب معنى أصح الحاجات اللي هتبقى مختلفة إيه؟ إن هم used as a catalyst عندهم different oxidation state form colored compound. يعني هو بيسأل على الحاجات اللي موجودة في الترانزيشن ومش موجودة في بقية الميتالز مثلا زي جروب 1 مثلا. يبقى إن هم used as a catalyst عندهم different oxidation states form colored compound. Number 5, polysulfuric acid is produced by contact process. The steps of contact process are shown. وقبل هنا starting material step 1 sulfur dioxide, step 2 trioxide, oleum sulfuric acid. Sulfur is a common starting material for contact process. Name a source of sulfur. طبعا السلفر بيجي منين؟ من fossil fuels. Describe step 2 اللي عندي دي اللي هنحول dioxide لتريوكسيد اللي هي بتاعت contact process بمعنى أصح. How's the equation will conditions required. And then giving the reaction condition and the chemical equation reference to the reaction rate and yield not required. طيب يبقى انا هاجي اكتب كده الايكويشن، ودايما قلت لكم لازم هنلاقي في الامتحان يا هابر بروسس يا كونتاكت بروسس. 2SO2 plus O2 gives 2SO3، وكنا بنقول هنا ان التمبريتشر 450، البريشر 2 atmospheric pressure، الكاتاليست V2O5 فاناديوم بنتوكسيد. وطبعا الرياكشن اللي عندي ده reversible وفي نفس الوقت exothermic. دي مواصفات الحاجات كلها اللي عندي. يبقى ده اللي هو طالبه كله، ادي الرياكشن ونوع الرياكشن نفسه وادي الكونديشنز بتاعتي. بعد كده step 3 involved adding sulfur trioxide to consume sulfuric acid to form oleum. Complete the chemical equation. طيب هنا الاوليوم اللي هو H2S2O7، انا رايح كاتب له هنا وعايز بقى اكمل الايكويشن نفسها. فطبعا انا الايكويشن دي اصلا بنضيفها ليه؟ يعني ساعات بيجي يسال سؤال تاني، يعني انا مثلا دي كتبناها ليه، ساعات بيسالني يقول لي طب احنا ليه يعني الاس او 3 ما ضفتش عليه ووتر دايركت، ما هيكون معاك سلفوريك اسيد. الوقت ده اكسبلوسيف فما بنستخدمهاش، بنستخدم ان احنا نضيف مع السلفر ترايوكسيد سلفوريك اسيد يطلع اولين، والاولين بعد كده لما نضيف عليه ووتر بيطلع 2 سلفوريك اسيد to be more safety. فهنا ده الاولين H2S2O7. Dilute sulfuric acid is a typical acid. Acidin add dilute sulfuric acid to a sample of solid
copper 2 carbonate in a test tube. جاب 3 observations. ال 3 observations اللي عندي اجي اركز كده في اللي هو قاله بالظبط وضاف مين. واحنا قلنا طبعا لازم نكون حافظين الالوان بتاعت الكبر. الكبر نفسه هنكتب الوانه اهو تاني. الكبر نفسه قلنا لونه براون. لو كبر اوكسايد black. كبر كربونات green. all salts للكبر لونها blue. طيب هو بيقول ده سلفوريك اسيد. الاسيد اتضاف لكبر كربونات يعني ده كان لونه green. فالمفروض ان طالما كربونات يعني هيطلع كربون دايوكسيد. يبقى اللي انا شفته في الحاجات اللي انا شفتها في عندي بابلز او فيزنج او ريفيزنس اي واحده من الثلاثه دي حاجه شفناها لما اضاف عشان هيطلع كربون دايوكسيد جاز. الحاجه الثانيه ان الكلر نفسه كان لونه جرين وهيتحول لكبر سلفيت يبقى يتحول لبلو. يبقى اللي انا شفته ان البابلز اتكونت ولقيت ان الجرين كلر اللي عندي وده جرين سوليد اتحول تو بلو سوليوشن. يبقى دي الاوبزرفيشن في بابلز او فيزنج او ريفيزنس كان عندي solid green solid لما عمل dissolving وتحول بعد كده لبلو solution. ممكن أسأل آخر نقطة كتبناها كانت إيه؟ الجرين solid it changed to blue solution. لا النوت اللي كتبناها على الجنب. هنا قلنا كبر براون كبر اوكسيد بلاك كبر كربونات green all sorts of copper blue. أوكي. طيب بعد كده give the names of the product formed. product formed هيطلع salt ووتر وكربون دايوكسيد. السولت هيبقى عباره عن كبر سلفيت وكربون دايوكسيد ووتر. concentrated sulfuric acid has different properties to the sulfuric acid. When concentrated sulfuric acid is added to glucose, steam is given off and the black solid is formed. Name the black solid. طبعا ما عنديش هنا الا كربون. ما يجيش واحد مثلا يساله يقول له ايه البلاك سوليد هنا يقول له كبر اوكسايد ما عنديش اصلا كبر ده بيتكلم على CuHO. فالبلاك سوليد هنا اللي هو الكربون. What type of reaction has occurred؟ الرياكشن هنا هو شال منه ووتر. لما يقول لي steam is given off يبقى معناها dehydration. اي رياكشن اشيل منه ميه dehydration. In adding water hydration, removing water dehydration. Number 6, petroleum is a source of many important chemicals. Name to industrial process which take place to produce alkene from petroleum. طبعا عشان اجيب الالكين من البتروليوم قدامي حاجه من الاثنين يا اما اكون عامل كراكنج يا اما اعمل فراكشنال ديستيليشن. يعني احنا شفنا الفراكشنيتنج تاور وقلنا في الاول كنا بنطلع منه البترول كله ازاي. يبقى دي طريقه وطريقه ثانيه اللي هي الكراكنج. ايثين وبروبين can both be converted into polymers. What type of polymerization takes place when ethene form a polymer? طالما one type of polymers يبقى ده addition. What's the empirical formula؟ اخد واحده منهم يعني CH2 ده عاملها simplify يعني CH2 يبقى CH2. طب بعد كده بروبين has a structure formula CH2CH3. Draw two repeated units of this polymer. اجي الاول احول الشكل بتاعه لشكل المونيمر الاصلي. شكل المونيمر اللي هو ايه؟ ان يبقى عندي 2 كربون بس C دبل بوند C واحط الباقي كله هنا. فاجي هنا C دبل بوند C دي لسه معاها ايه؟ 2 H يبقى احط H و H. بعد كده دي معاها ايه؟ H و CH3. ده شكل المونيمر الاول. اعمل من ده بقى بوليمر. قدامي حلين يكتبوا مرتين يكتب براكت باي ان بدل الان اكتب 2. يعني مثلا قدامي حل كده ان انا اعمل كده 1 2 3 4 اتش اهو واخليها كلها سنجل بوند اتش سي اتش 3 وارجع اكررها تاني اتش سي اتش 3 وفوق هنا كلهم كانوا اتشز. دي طريقه واعمل بوند بوند كده ما انساش. في طريقه تانيه ان كان ممكن اعمل كده واكتب هنا الاتش والاتش والاتش والسي اتش 3 اهي واعمل بوند بوند براكت 2 بدل هنا سوري بدل ان اكتب 2 يبقى هنا ده عشان طالب 2 ريبيتد يونتس. وفي الغالب لو طالب 2 بس بعملها كده وخلاص مره. ممكن نعيد تحويل ال CH2 CH3 دي جبتها ازاي؟ اه طيب هنا
ده الكومباوند. هتاخدي السي ده اهي دبل بوند، السي ده اهو، ده شكل المونومر. فاضل مع السي الاولى ايه؟ 2 اتش، حطيتها هنا فوق وتحت. فاضل مع السي الثانيه ايه؟ اتش في ناحيه وسي اتش ستريت ناحيه. اوكي. بعد كده ethene will react with steam to form ethanol. Propene will react with steam to form two isomers, both of which are alcohols. Suggest the structure of these alcohols. هو هنا بيقول ethene will react with steam to form ethanol. وبروبين